أهلا وسهلا فيكم بيوميات حنان. اليوم فعالياتنا هي رح تكون بإذن الله مشوار ستاتي، بنات وبس من غير رجالة، طالعين مع أولادنا وحبينا هيك نحضر جو حلو كتير. فطرنا وهلا عملنا التسالي وأكيد بركنا وانبسطنا كتير. وهون ما حسنت اسجل لكم اني انا كتير الصوت عالي وفي ولاد بنات عم يرقصوا، الصوت عالي، رح يكون صوت الاغاني اكتر مني. وهي تعلين هون مبسوطة كتير بهاي الوقفة. عم بتقلي صوريني بس لا انا بدي اوقع. هلا بعد ما خلصوا وانبسطوا سبحنا وما ضل علينا امورنا اي شي، بلشنا نحضر للعشاء. طبعا لأول مرة نحن بنشوي لحالنا، دايما الرجال هي نحن بنضم وبنسيخ والرجال هي اللي بتتكفل بهذا الموضوع. اليوم حبينا هيك نشوي لحالنا ومبسوطين، شايفين شو قد مبسوطة، عم تفرجيكم سيخ البصل، يعني مبسوطين اني هيك اخذنا حرية شوي يعني. وهي البقدونسات رفيقتي كمان عم تفرجيكم ان هي عم تفرم بقدونس. كان عن جد مشروع كتير حلو اني نحن هيك عم نعمل فعاليات لحالنا ونمنا لحالنا، يعني هيك تشجعنا من الساعة 8 الصبح للساعة 8 بالليل. يعني أول يوم الساعة 8 الصبح استلمنا المزرعة، سلمناها تاني يوم الساعة 8 الصبح. بس عن جد كانت فعاليات كتير حلوة. هون الأولاد بلشوا يخلصوا سباحة، بس ضل ابن رفيقتي ما حب يطلع لبين ما نخلص العشاء. إذا أفندي ضل بالمسبح. وهي هو مشروعنا لليوم، هيك إن شاء الله يعجبكم، تعملوا لي لايكات كتير، حوصلكم فعاليات حلوة حلوة كتير كتير. هون خلصت رفيقتي الضم وإجت قالت تعي صوري على المسبح أحلى. هون شوينا الشيش وفي بندورة كمان مشوية حطيناها. عن جد كتير انبسطنا، مثل أنا انبسطت وسعدت. ساعدوني بلايكاتكم الحلوة ومشاركتكم الحلوة لإلي، ولا تنسوني بال like، وإذا عجبوا الفيديو لا ينساني بال like وال share وفعلوا زر الجرس عشان أعرف إني أنتم انبسطتوا مني. رح أعملكم فيديوهات كتير حلوة كتير، وفي فيديو هلا رح ينزل إن شاء الله بعد هذا الفيديو، في بستان فيه شوية فواكه رح نصوره كمان، وفعاليات الصبح. يلا bye bye.